صباح الخير يا مساء الخير. صباحكم مثل هذا الجو الحلو، أجواء ربيعية. أنا من زمان حابة أصور لكم المطبخ، بس ما أعرف، مرات أنوي وبعدين تصير أشياء وأبطل أصور. هسه حناويكم المطبخ بالتفصيل، بالترتيب والتنظيف. هنا هذا الميز، طبعا المطبخ صغير، هو كبير بس أنا مخليه بيه تخم. سويته قاعدة وقبالة تلفزيون، بس على مود الجهال تعرفون، فتكون أفضل إنه للخطار أو للضيوف مكان خاص بيهم يبقى مرتب، شو وقت ما يجينا ضيف يعني على غفلة. هنا عندنا هذا الميز مثل ما تشوفوا، هذا المطبخ. راح أبديلكم بأهم شي بالمطبخ بالنسبة إلي، يعني صدق من سويته أنا ارتاحت. شوفوا هذه، شوفوا هذه شلون نظمت لي. هسه افتحها كلها لكم واشرح لكم عنها. شوفوا لي هذه السلة، إذا تشوفوها جمعت لي البقوليات، الحبوب، زين، المعكرونة، شكو أشياء خاصة بالأكل خليتها هنا. هاي عندي هنا القسم مال الريوق، المربى، العسل، النتيلا. هنا عندي هذه هم خليتهن. يعني صدق أنصح اللي يسوي مطبخ يسوي سلة، رغم إنه هذه السلة مو هي اللي ردتها، بس يعني أوكي لا بأس بيها. شوفوها، هذه خلصنا منها السلة. طبعا بالمناسبة هواي تعبت إلا حصلت هيج قياس على مديرهم على السلة. هسه حبديلكم هذه الشموع، راح أخليها هنا. هذا الرف مالتي خليت بيه أشياء يعني أحتاجها. هنا حليب، شاي، هنا الشكر، وهذه الكوابة ودائما أستخدمها. هذه السلحفاة، الأم والبنتاية. وهذه شموع، أني أحب الشموع كلش. هسه أبدي وياكم بعد وين، أبدي وياكم من الفوق من البداية. هنا خليت الأشياء اللي خاصة مثلا قوري مال حليب، قواري كبار. هنا الزجاجيات، هذا أول واحد الفوق، وهذا الثاني. هذا الماعن اللي أستخدمها يومي، وهاي الكوابة اللي رتبتهن هيج. هذا الرف كلش مفيد بنات، اللي ما عندكم منه كلش ضروري تجيبون منه، يوفر لكم مكان فوق وجوا. وبعد شنو عندي، ابدي لكم هذا الثاني الفوق، نخلص من الفوق وبعدين نبدي بالجوا. هاي هنا البايركس كله خليته هنا، مالت الكيك، مقدمة الحلويات. وهذه هم اشياء خاصة للضيوف، اللي هي مثلا صواني كبار وصغار. وهذا سيت السكاين والفناجين، ترمز. هذا كل زين لصق عن الأشياء. هذه اللي أستخدمها يومي، وهذه اللي سويتها مال رمضان، نزلت بالفيديو غيرتها. هنا أنا عندي هذه الشوكولات، وهذه القهوة والشاي، وهذه الشمعة، شمعتي لازم ضروري. وهنا أنا عندي الأجهزة الكهربائية، طبعا مو كلها، بس هذه مثل الخلاط، عصير البرتقال، عصارة مالت الكيك، محضرة الطعام. وهنا آخر شي
الفوق هذا خليت بيه هيك اشياء حافظات، وحدة للكيك، الاشياء اللي خاصة بالكيك يعني المواد، القوالب، تزيين، ووحدة للادوية، ووحدة للمواد اللي يعني ما احتاجها كلش، اللي عندي من هذا مواد غذائية، وهذه يعني اشياء ما احتاجها. يمكن بالست اشهر بثلاث اشهر مرة. هسه نبدي وياكم نرجع من البداية. اول شي ابدي هنا، عندي هذه القدورة، والنصيحة الثانية اللي يريد يسوي كاونتر خليه قد ما يقدر يسوي مجرات. شوفوا مجر عميق على مود يعني يوفر مساحة، واني عندي احسن من الجسم من الباب، بالذات اللي عنده اطفال، لان شوية هذا المجر مو اي واحد يفتحه يعني بسرعة. وهذا المجر الثاني هنا الطاوات، شكو شي خاص بالقلي. هسه نجي هنا المجرات الثانية اللي بصفها، هذه رتبتها هيج. هاي السكاكين، ملاعق، شطلات، هاي الاشياء اللي احتاجها يومي. هنا مال الاطفال بلاستيك. والمجر الثاني اللي هو التوابل، شكو توابل هنا عندي. لو عندي مكان اوسع بالكاونتر مثلا اخلي بصف هذا المجر، يعني بين الطباخ بين الفرن وبين هذا المجر، هم نفس هذه السلة اللي شوفتكم اياها بس صغيرة، تصير للبهارات يعني تنفع هواية، تترتب اكثر من هذه الفكرة. المهم الحمد لله على كل حال. هذه بهارات رتبتها هيك، وهذه نفس الشيء. هنا عندي معلبات زادت خليتها هنا، وهذا كله هنا عندي الاشياء اللي مثلا توابل فرغتها بهذه العلبة وبقت عندي منها فحفظتها هنا. والمجر الاخير اللي هو هذا، يعني اكو اشياء ما الها مكان خليتهم هنا انواع واشكال. هسه هذه الغسالة، نجي للمكان اللي تحت السنك، راح ابدي لكم منه. والنصيحة الثالثة انه سووا مثل هذه، سووا مكان خاص بالاشياء اللي تقدمون بيها او الصواني، تنفعكم كلش. هذه هي سلة المفروض تكون مال المنظفات، بس انا قلت له لا تخلي لي سلة، بقيها هيج احسن. هسه نجي هنا، هذه على فارغة مرات يجي بها حلويات او مصاص او اي شيء، فاني استفاد منها. هنا خليت بيها الكفوف، كفوف التنظيف، وهنا خليت بيها الاكياس مال النفايات، وهنا هذه فارغة بعدني ما معبية بيها، بس خليت بيها البنزين او الوقود مالت الجداحة. نجي هنا هذه الخاوليات والفرشة والجلافات. هنا عندي هذا هو كان 3 طوابق بس ما صار مرهم هنا، فشلت طابق وخليت 2. خلي بيه الملح مال الغسالة والملمع. هنا عندي هذه مواد التنظيف، بس هنا أنا خليت التمن والشكر لأن ما عندي مكان ثاني، بس استخدمت هذه البرطمان أو العلبة مقفلة كلش محكمة يعني ما عليها شي. وهذه الأقراص مالت غسالة الصحون. وهنا استخدمت هذه العلبة أشياء أنا ما أحتاجها، مثل حافظات طعام، يعني تعرفون هسه ماكو مدارس، فبقيتهم هنا حفظتهم بهذه العلبة. واستخدمت هذه السلة هم أواني ما أستخدمها، يمكن بال3 أشهر بالشهرين مرة استخدمت هذه السلة. هذه خلص جوا السنك. وهذه الفرشة ترى مو مال مملع، هذه أنظف بيها، هذه أنظف بيها هذه الزرعة، لأن تعرفون لازم فد شي يدخل بيها على مود ينظفها والإيد ما تدخل، فاستخدمت هذه الفرشة. عندي هذا مال مميات، هذا من ورورة، خليه بيه طباخ خارجي. وبعد شنو أنصحكم بهذه القلاية، ممتازة جدا للي يدورون رجيم أو اللي عندهم حساسية من الدهون، يعني يكون الدهن ثقيل عليهم. بعد أراويكم هذه السلة، هذه السلة مخليه بيها هذه العجانة ومخليه بيها هذه أشياء. وهنا السلة الأخيرة مخليه بيها بصل وبتيتة.
بصل وديته. اراويكم هذه المفروض تجي ويا بيت مال ثلاجة صراحة، بس ما صار المكان فبقت هو ما نسويها اصلا، مسوي بس هذه. فقلت له عادي بقيها يمي، وديتها للنجار وسوالي بيها هذه الرفوف. ما تصدقون ايش قد استفاديت منها بنات، وايش قد شالت ماعين. ما تخيلت انه هذه الكمية تشيلها. هذه رتبتها، هذا السيت الوردي الكاسات مالته، شكو شي وردي اكثر شي هنا، والشفاف هم زين. اشياء استخدمها هم تكون جوا ايدي، سويتها بهذه الفكرة. هاي خلصنا منها. وهذه الثلاجة، هاي خلص الكاونتر. هنا أنا عندي، هنا أنا فكرت أسوي شلون هذا القطع الزجاج، راح أخلي لكم صورته بالفيديو. فكرت أسوي كله، بس يعني هي الفكرة موجودة، لا زالت موجودة، بس ممكن بعدين أسوي أخلي لون ذهبي بلون اليدات مالت الباب، ذهبي بس مو هذا الذهبي الصارخ، لا مو أي ذهبي، أحب أني زين. والكهربائيات راح أغيرهن، راح أخلي حفر هيك شي جلوبات حفر ينحفرن يدخلن جوا. وهنا أجيب فد لزقة اللي هي فوق المرشحة، أجيب فد لزقة يعني هنا خاصة للمطبخ، يعني يصير بين هذه القطعة وهذه القطعة، بس هذه القطعة أغيرها يصير مراية ذهبية بين هاي القطعة وهاي القطعة. بس إذا عندكم ترتيبات ثانية تضيفوها لي أو أفكار، أني أكون ممنونة منكم، يعني مثلا تغييرات أتقبلها كلش. أتمنى عجبكم الفيديو وحبيتوه واستفاديتوا منه. أشوفكم في فيديو جديد، مع السلامة.